Bonjour tout le monde, bienvenue chez Ecofiable, j'espère que vous êtes en bonne santé. Donc في هذه la vidéo غادي ندويو على la comptabilité وغادي نشوفوا اول حاجه لو بيلون. اول حاجه باش في la comptabilité خصنا نفهموا les notions اللي هما les notions de base. واول notion عندنا هو لو بيلون. لو بيلون باش نفهموه في la comptabilité شنو كنقدروا نعرفوه. هو واحد لا سيتوياسيون ديال واحد لونتربريز في واحد لا دات اللي هي دوني et représentée par un tableau appelé bilan. دونك هاد لو بيلون هذا كيوريني شنو هما اللي عند لونتربريز، شنو الحوايج اللي عندها وشنو هما لي ديت اللي يعني اللي ليها واللي اللي عليها. لو بيلون هو واحد لو تابلو كي ديكري لا سيتوياسيون دي زومبلوا اي دي ريسورس دو سيت انتربريز ا اون دات دوني، يعني كنشوفوا شنو هما لي زومبلوا ولي ريسورس، شنو الحوايج اللي كتملكهم، شنو هما لي ديت اللي عليها خصها تخلصهم. دونك il se divise en deux parties. La partie gauche réservée aux emplois est appelée actif du bilan, ce que possède l'entreprise. Donc ملي كنقولوا les emplois ولا كنقول l'actif كنهضر على الحاجه اللي كتملكها l'entreprise، شنو الحوايج اللي كتملكهم. ملي كندوي على لا بارتي اللي هي دغوات كنهضر على لي ريسورس وكندوي على الباسيف. هنا كنهضر على الحوايج اللي l'entreprise كيخصها كيسالوها الناس كيسالوها، هي كيخصها ترد هذوك الديون اللي عليها. كمثال هنا عندنا لاكتيف، عندنا المونطون، عندنا الباسيف المونطون، وكيكون في الاخر عندنا لي توتال ديال كل وحده. شنو الحوايج اللي كنقدر نلقى في لاكتيف؟ كنقدر نلقى كيتقسم ثلاثه ديال لي باراغراف ولا ثلاثه ديال لي ترونش. اول حاجه كنلقاو لاكتيف ايموبيليزي، كنلقاو لاكتيف سيركولون اور تريزوري، وكنلقاو لاكتيف تريزوري. هنا كنلقاو الفينانس financement permanent, le passif circulant trésorerie ou trésorerie passif. Après, on va des exemples. كمثال كنلقاو لي كونستركسيون، مثلا لونتربريز عندها البني، عندها الدار، عندها شي اراضي، دونك كيدخلوا في لي كونستركسيون. ماتيريال دو ترونسبور عندها مثلا شي طوموبيل باش كتنقل السلعه، لي فواتور اللي عندها، لي مارشانديز السلعه اللي غادي تبيع، هادو كنسميوهم لي مارشانديز. لي كريون سور لي كليون، مثلا واحد الكليون مازال ما خلصهاش كنسميوهم لي كريونس. كليون شرا من عندها وباقي ما خلصهاش، كيقول لها مثلا كريدي واحد شهرين وغنخلصك، كندخلو في هاد الخانه هادي انهم كريون سور لي كليون. ولا بونك شنو الحاجه اللي كنلقاو هادو بيان سور دي زيكزامبل. كاين بزاف بلان كونطابل راه فيه يعني هكا مكلاسيين فيه كاع لي شنو كيقولوا لهم، المهم كاع داكشي اللي كنلقاو فيه لا بونك. وكنلقاو اوسي لاكاس، يعني الفلوس اللي عندنا في لاكاس كنلقاوهم في لاكاس، ولا لا بونك شحال عندنا في لا بونك. المهم الكابيتال، دونك في الباسيف الكابيتال النهار الاول باش نحل لينا الشركه، دونك الكابيتال هو باش غادي نخدم، هو باش اسسنا الشركه. عندنا لي زومبران مثلا اوبري د لا بنك، خدينا مثلا كريدي من عند لا بنك، خدينا مثلا واحد الكريدي امبران اوبري دو فورنيسور، واحد الفورنيسور كيما هنايا خدينا واحد الكريونس، الكليون شرا من عندنا وباقي ما خلصناش، نقدروا حتى حنا ناخذوا من عند واحد الفورنيسور وباقي ما خلصناش، امبران اونفير ليتا اي انسي دو سويت. دونك هادو غير دي زيكزامبل باش نوضحوا لو بيلون. l'établissement du bilan doit respecter certaines normes. ماشي اي كونطابل ولا اي شركه تبغي تصايب يعني تموديفي ولا تيتابلير واحد البيلون على حساب هي كيف ما قال لها راسها. كاين دي نورم، كاين نورم يعني سو سون دي لوا اللي كيخصها تحترمهم. les éléments de l'actif sont classés selon la liquidité croissante, c'est-à-dire l'aptitude d'un bien à être transformé en monnaie. هاد les données اللي هنا، هاد لي دوني اللي كاينين هنايا كنكلاسيو، ماشي كمثلا بغيت لا بنك نديرها هي الاولى، بغيت لا كنكلاسيفيهم على حساب لا ليكيديتي. يعني مثلا في لا بنك نقدر نمشي دغيا غنلقى الفلوس، يعني عندي سون ترانسفيرمي، يعني هما اصلا موني دغيا غنهزهم، نحتاج الفلوس دغيا غنمشي لا بنك غناخذهم. ملي كنمشي للكلاس مثلا 2 كنلقى مثلا بغيت عندي واحد الارض باش انني نحولها ونبيعها غياخد ليا وقت، فكنكلاسيفيهم على حساب ونكلاسي سولون لا ليكيديتي، شنو الحاجه اللي غتقدر انها ترانسفورما اون موني رابيدومون. دونك دوزيام شوز اللي كيخص البيلون يحترموا ان في الباسيف لي ريسورس سون كلاسي سولون لور اكسيجيبيليتي، c'est-à-dire la période entre le moment de naissance de la dette et le moment de remboursement échéance. كنلقاو مثلا ملي غنشوفوا دي زيكزامبل اللي هما
يعني على غير كنلقاو في الكلاس 1 كنلقاو لي ديت مثلا لي ديت اللي هما ا لونغ دوري مثلا فات العام 6 شهور الفوق يعني سو سون ا لونغ دوري كنلقاو مثلا في كلاس 4 لي ديت اللي هما ا كور دوري دونك اللي غيكونوا ا كور دوري ما غاديش نحطهم انا في كلاس 1 يعني هنا هادو البرانسيپ اللي كيبغي يشرحوا لي هاد في الباسيف كيخص لي ريسورس يتكلاساو على حساب ليكزيجيبيليتي واش مثلا على حساب ليشيونس. J'espère que le principe est clair. Donc on doit avoir toujours l'équilibre entre les éléments de l'actif. هذا البرانسيپ اللي هو اساسي ومهم l'actif كيخصو يكون كيساوي الباسيف. دونك هادو هما لي 3 بوين اللي هما مهمين. غندوزو لواحد لابليكاسيون باش نفهموا الناس اللي باقيين يلاه في بروميير اني باكالوريا ولا باش يفهموا لا كونتابيليتي. دونك لافونتير دو لونتربريز تاعها او 01/01/2021 دون لي انفورماسيون سويفون. في هذا النهار هذا في التاريخ هذا هاد الشركه هذه كان عندها هادشي ها البيلون شنو عندها في لي زومبلوا شنو عندها في لي ريسورس شنو اللي ليها وشنو اللي عليها. عندها لي كونستركسيون عندها مثلا لي كونستركسيون هاد الثمن عندها الماتيريال بيرو دونك عندها هاد الشيء ديالها. دونك دابا حنا شنو نطلب منا اننا نحددوا المونطون دو كابيتال لان المونطون دو كابيتال كما كنلاحظوا ما عطاوش لينا فاحنا غادي نحددوه ونيطابليو لو بيلون في هاد لا دات هادي ديال هاد لونتربريز. دونك اول حاجه باش نحددوا حنايا المونطون ديال الكابيتال شنو غادي نديرو. دونك باش نسهلوا الخدمه غادي نمشيو دونك حنا باش نسهلوا الخدمه غادي نمشيو غادي نخدموا باغ اكسل باش نسهلوا لنا الخدمه. دونك اول حاجه عندنا حنا لي ريسورس مثلا عندنا لي ريسورس في لي كونستركسيون دونك حنا بغينا نحسبوا الكابيتال دونك غنشدو لي زومبلوا موان لي ريسورس. دونك حنا شنو غادي نديرو غنشدو كاع لي دوني اللي عندي في لي زومبلوا وغادي نقصوا منهم المونطون ديال لي ريسورس. دونك لي زومبلوا هما لي دوني ديال لي زومبلوا كاملين حطيناهم هنا لي دوني ديال لي ريسورس. دونك شنو غنديرو غنشدو هاد لي زومبلوا ناقص لي ريسورس. دونك شنو غنديرو ديما نخدمو دونك جمعنا هاد لي دوني ها هما عندنا غنجمع اوسي لي دوني ديال لي ريسورس. شنو غادي ندير غادي نقص دابا لي زومبلوا ناقص لي ريسورس. دونك ça donne 189,000. دونك هذا هو المونطون ديال الكابيتال. دونك المونطون ديال الكابيتال حصلنا عليه. دونك دابا ساهله غادي اون فا ايتابليغ لو بيلون. دونك دابا ملي طلبوا منا ملي لقينا الكابيتال سوسيال طلبوا منا اننا ايتابليو لو بيلون في هاد ديال هاد لونتربريز في هاد لا دات هادي. دونك اول حاجه شدينا كان عندنا الكونستركسيون ماتيريال دو برودكسيون موبيلي دو بيرو حطينا لي دوني ديالهم. في الكابيتال بروب عندنا الكابيتال فيه 18900 هو اللي لقينا. حطينا لي دوني اللي عندنا في الباسيف ولي دوني اللي عندنا في الاكتيف ستوك برودوي فيني وعندنا الكليون. دونك لي مونطون ملي لقينا الكابيتال دونك لقينا ليكيليبر. دونك فوالا هو هذا. دونك هو هذا ملي حسبنا لي زومبلوا كان عطانا 414500. دونك ملي غنزيدو هاد الكابيتال على لي ريسورس غادي يكون ليكيليبر. دونك فوالا هذا هو البيلون. maintenant غنشوفوا دوزيام شوز غنهضروا على الفارياسيون دو بيلون اي ريزولتا. غنشوفوا كيفاش البيلون كيفاش دي زوبيراسيون كيأثروا على لو بيلون. عندنا اكزومبل لي كابيتال بروبر دون انتربريز بدل سيليف ا 454000 في الديبي ديال ليكزارسيس 2020. دونك الكابيتال بروبر كنساوي هاد القيمه هادي. دابا غنشوفوا دي زوبيراسيون لي ديفيرون زوبيراسيون اللي كيطراو على البيلون. كاين دي زوبيراسيون اللي كيكون عندهم لي في ديالهم انهم كيطلعوا لي كابيتال بروبر. كاين اللي كينقصوا من لي كابيتال بروبر وكاين اللي ما كيكون عليهم حتى شي افي. اول حاجه لوغمونطاسيون دو كابيتال بروبر. عندنا واحد لوبيراسيون فونت كونتر شيك بانكير 12500 دو مارشانديز ايون كوتي دو 10500. دونك هنايا بعنا واحد المارشانديز القيمه ديالتهم النهار الاول كانت تساوي 10500 وحنا ملي بعناهم 12500. دونك شنو لوبيراسيون اللي غادي تطرا عليهم ان المارشانديز القيمه ديالتهم في الاول كانت تساوي شحال القيمه ديالهم 10500. دونك غادي نديرو 10500 هادي المونطون ديالهم مشات بعناهم دونك غادي نديروها بالموا. دوزيام شوز ان هادي في المارشانديز. دابا لا بونك حنايا شنو درنا ليها
بعنا دونك بعنا يعني ربحنا كونتر شيك بونكير، يعني شدينا واحد الشيك بونكير، يعني البنك تزادت، لا بنك ولات عند فيها تزاد فيها 12500. دونك لا بنك تزادت بواحد 12500 بالبلوس فوالا. دابا في الباسيف شنو لوبيراسيون اللي غطرا؟ حنايا بعنا نهار الاول كانت 10500، بعنا حنا دونك حنا واحد البينيفيس، كاين واحد البينيفيس اللي هو ديالاش ديال 2000 هو اللي يتزاد ملي بعنا حنايا، بعنا بالربح ماشي بالخساره. دونك بشحال غادي نديرو 2500، دونك عندي 2000. دونك هذا هو البينيفيس. دونك هادو هما لوبيراسيون اللي طرات عليها. المارشونديز مشات القيمه ديالهم كانوا ساويين 10500، دونك درنا بالموا يعني مشى المارشونديز، هاد القيمه هادي مشات، لا بنك تزادت طلعت بهاد المونطون هذا، و دابا في الكونط ديال لا بنك غادي تزاد هاد المونطون، الكونط ديال لي بينيفيس غادي يتزاد بهاد المونطون. فهمتوا دابا شنو الدلاله ديال ديك بلس او ديال الموا. دوزيام اوبيراسيون ابور نوفو ديال 52000 versés dans le compte bancaire de l'entreprise. واحد لابور ولا واحد لاسوسيي معنا ولا لاكسيونير جاب واحد المونطون اللي هو هذا. دونك شنو وقع ملي جاب دونك الكابيتال بروبر غادي يطلع ملي جبنا داك المونطون. دونك شنو التاثيرات اللي غادي تكون versés dans le compte bancaire de l'entreprise. دونك في لا بنك غتزاد القيمه ديالها، غادي نكتبوا لا بنك القيمه ديالها تزادت بشحال 2 دونك غندير بلس تزادت 52000. دونك شنو التاثير اللي غيكون في الباسيف؟ ان الكابيتال حتى هو غادي يتزاد، لان الكابيتال هو اللي معني بالامر كما كنقولوا كابيتال. دونك كابيتال بلس كابيتال حتى هو تزاد 52000. دابا ديمينيسيون دي كابيتال بروبر غنشوفوا الحاله اللي كيكون الكابيتال بروبر كينقصوا. فونت كونتر شيك بونكير ب 9500 دو مارشانديز ايون كوتي 11000 درهم. شنو وقع دابا؟ انا القيمه ديال دوك المارشانديز كانت تساوي 11000، وملي جيت نبيعها بعتها ب 9500، يعني ربحت بالخساره، يعني انا ضايع في واحد لا ديفيرونس. هذيك لا ديفيرونس اللي جينا نحسبو غنلقاو 1500، غنلقاو 1500. وباش يعني لا بنك بعنا بلا بنك، دونك لا بنك شنو يوقع لا بنك؟ لا بنك غادي تنقص قبل من لا بنك لا مارشونديز. المارشونديز شنو وقع لها؟ المارشونديز حنا بعنا، دونك مشات لنا المارشونديز ما بقاتش عندنا، ما كتبانش لينا في البيلون، داك المونطون ما بقاش. دونك شحال نقصنا ديك 11000. دوزيام شوز لا بنك حنا بعنا وكونتر، دونك حنا ربحنا واحد 9000. لا بنك غتاليمونطا بواحد المونطون ديال 9500. شنو غادي نديرو بلس ديك 9500 في الباسيف. شنو حاجه اللي نقدروا نقول هي لا ميم اوبيراسيون اللي كانت فيها البينيفيس. دونك هنايا بعنا بالخساره غادي نكتبوا بيرت. هاد البيرت كان عندي بيان سور اون فوا غادي نريبريزونطيوه بالموا. البيرت كان عندي ب 1500 فوالا. Deuxième exemple, l'exploitant de l'entreprise retire définitivement de la banque de l'entreprise 8000 dirhams. واحد l'exploitant ديال l'entreprise تيرا من لا بنك حيد واحد 8000 درهم. دونك شنو غادي يوقع؟ هذيك لا بنك راه تحيدات، دونك ما بقاتش في هذيك دونك موان 8000 درهم. بالنسبه للكابيتال نفس الشيء غادي ينقص. دونك غادي نقولوا بلي لا بنك نقصات 8000 درهم، ولا ميم شوز بالنسبه للكابيتال. الكابيتال حتى هو نقص 8000 درهم. بيان دونك دابا لي زوبيراسيون سون افي سور لي كابيتال. لاحظنا في الاول كاين دي زوغمونطاسيون، دوزيام شوز كاينه واحد ديمينيسيون. دابا ما كاين حتى شي افي. علاش؟ لان ديك الموفمون كتبقى غير في سوا في الاكتيف سوا في الباسيف، يعني داك الموفمون سوا غادي ينقص الفوق يهبط لتحت غيتزاد الفوق. ما مشيتش ما لعبتش على دو بارتي، بقيت لعب غير في جهه وحده. Voilà, donc règlement par le client du facture de 5600 par chèque bancaire. واحد الكليون خلصنا واحد الكليون
لا واحد الكليون اللي خلصنا كنا كنسالو واحد 5600 خلصنا. دونك لا بنك غادي تاليمونطا غتزاد فيها واحد 5600 وداك الكريونس اللي على كليون غتحيد باش نحنا نحيدوها ما تبقاش تبان لينا في البيلون. كنديرو موا 5600. دونك شنو غادي نديرو؟ غنديرو كليون موا 5600 بيان. حنا في نفس الاتجاه في نفس الهدف في نفس لابارتي. شنو وقع لا بنك؟ لا بنك غادي تزاد بعنا دونك تزاد ماشي بعنا خدينا 5600. Deuxième chose, règlement d'une dette fournisseur de 25 000 dirhams en espèces. واحد الفورنيسور كان كيسالنا خلصناه باش بالاسبيس كاش. دونك شنو درنا؟ هذيك الريغلومون ديال هذيك لا ديت اللي هي ديال الفورنيسور نورمالمون هذه غتكون دو بارتي. دونك حنا هنايا في لاكتيف شنو غادي يوقع؟ ليسبيس حنا حيدنا من لاكاس حيدنا من لاكاس ديك 25000 وعطيناها للفورنيسور. دونك لاكاس نقصات va diminuer واحد المونطون ديال 2500 بيان. هنا في الباسيف شنو غيوقع؟ ديك لا ديت اللي كانت عندي كتبان عندي في البيلون غنحيدها. وكيفاش غادي نحيدها؟ ملي كنكون غنحيدها كيفاش غندير موا كان عندي بلس 2500 دونك غادي تولي 29 ناقص 2520. شنو غادي ندير؟ غادي ندير بلس يا ربي ناقص 2500 ça marche. Donc d'abord on a des remarques. اول حاجه le bilan final permet de déterminer le résultat de l'entreprise واش bénéfice ou la perte. ملي كتبغي l'entreprise clôturer le bilan ديالها يعني في الفان ديال l'exercice هذاك البيلون فينال كيمكنها انها تحدد الريزولطا يعني كتشوف واش هي حققت البينيفيس ولا بيرت. دونك البيلون فينال كيمكننا نعرفوا واش حنا حققنا ربح ولا بيرت. ما يمكنش ليا في البيلون في الاول في واش كيقولوا لي في البيلون ديال لوفيرتور ديال في لوفيرتور ديال البيلون ما يمكنش نعرف واش عندي بينيفيس ولا بيرت. دونك حتى الاخر ديال l'exercice le bénéfice est une ressource qui s'ajoute au capital. داك الربح اللي que l'entreprise génère كتزيدو هي في الكابيتال. À l'inverse, la perte est un emploi définitif qui diminue les capitaux propres de l'entreprise. Avec les pertes, bien sûr, flex, un كينقصوا ليا من les capitaux propres de l'entreprise. Donc, comme conclusion, la variation du montant de capitaux propres est appelée résultat de l'entreprise. هذيك في الاول الكابيتو بروبر مع في الاخر ديال ليكزارسيس. دونك لي كابيتو بروبر في الاول ديال ليكزارسيس مع الاخر ديال ليكزارسيس كتسمى ديك الريزولطا. شنو هي الريزولطا ديال لونتربريز؟ دونك هنايا دي رومارك ان البيلون ديال كرياسيون والبيلون ديال يا ربي البيلون ديال كرياسيون والبيلون دوفيرتور الريزولطا ناباريتر با او بيلون. ما كتبانش ليا الريزولطا في هاد لي دو بيلون. البيلون ملي يلاه الشركه يلاه كتبغي تبدا يلاه بدات مسكينه يلاه غادي تكري لونتربريز ديالها فهاداك البيلون دو كرياسيون ما كتبانش فيه الريزولطا. البيلون دوفيرتور اوسي لا ميم شوز. ملي يلاه غادي ساليت ليكزارسيس ديالي وغنبدا واحد ليكزارسيس 1 + 1 مثلا. دونك هذاك في البيلون دوفيرتور ما غتبانش فيه الريزولطا. Par contre, le bilan de clôture, les radins et l'exercice, qu'est-ce que fait le résultat? Il fait apparaître un résultat qui peut être excédentaire ou déficitaire ou nul. Soit radis qu'on a dit le bénéfice, et l'actif, كتر من الباسيف كنسميوها bénéfice. soit يكون الباسيف قل من اشنو هذا باسيف. soit يكون l'actif قل من الباسيف يا ربي. l'actif يكون قل من الباسيف هنا كنقولوا perte. soit يكون nul. ما حققتش حتى شي حاجه ما ربحت ما خسرت. l'actif égale passif. البينيفيس اللي بغينا نعطيوه هنا نعرفوه هو واحد الريسورس que l'entreprise s'est créée elle-même par son activité. l'entreprise علاش اصلا دايره هاد الشركه باش تحقق pour générer des bénéfices. البيرت هو واحد l'emploi définitif de valeur qui diminue d'autant les capitaux propres. comme on a déjà dit قلنا بلي لي بيرت كينقصوا ليا من les capitaux propres. le bénéfice augmente les capitaux propres bien sûr. donc dernière chose نشوف واحد l'application. l'entreprise Atlas vous communique au bilan واحد la remarque اللي هي très essentielle بالنسبه للناس اللي ديال الباك راه الا بغينا نكونوا فورت في شي ماتير ولا نكونوا واعرين في شي مجهدين في شي ماتير كيخص بزاف ديال كيقولوا ليه تدريب بزاف ديال لي زيكزارسيس باش كنوليو متمكنين من ديك لا ماتير.
دونك خصوصا في لا كونطابيليتي الا بغيتي تكون مزيان فيها، وخصوصا لا كونطابيليتي ما فيهاش واحد لا دي ماشي بحال ماشي داك لا مات اللي هو كومبلكس يعني معقد ولا شي حاجه، يعني هو سامبل غير خصو شويه ديال الخدمه بزاف. دونك نخدموا بزاف ديال لي زيكزارسيس باش نكونوا متمكنين من لا ماتيير. لونتربريز اتلاس vous communique son bilan au 31/12/2019. عطاتنا هاد البيلون هادي، قالت لك فوالا ها هما شنو عندها، شنو هما شنو لي زيموبيليزاسيون، شنو عندها في لاكتيف وشنو عندها في الباسيف. قالت لك راها في 2019 ها هما لي مونطون كيفاش كانوا عندها، وفي 2020 ها شنو هما لي مونطون كيفاش ثاني كانوا عندها. دابا بغينا نعرفوا شنو بعدا مطلوب منا باش نفهموا فين غاديين. كالكولي لو مونطون دي كابيتو بروبر اون 2019. الا لاحظنا عندنا واحد البوان ديال انتيغراسيون هنايا كتقول لك حسبيني. دونك هنايا خصنا نحسبوا هاد الكابيتو بروبر، بغينا نحسبوهم في 2020 كيفاش غنحسبوهم. دونك اول حاجه الا لاحظنا عندنا هنايا توتال ديال الباسيف كامل، عندي شحال كيساوي 530,000 وعندي المونطون ديال الباسيف، المونطون الباسيف حاسبينو ليا عاطيني هو 150,000 وعندي 170,000 وناقصني هاد المونطون. دونك بواحد البديهه اللي هي بسيطه غادي نشدو 530,000 ناقص 150,000 زائد المجموع ديال الباسيف مع داكشي اللي عندي في لي ديت. غنجمع هادي مع هادي وغنقصها من 530,000 وغتعطيني المونطون ديال انا ما كنبغيش نضيع الوقت الصراحه في هادشي، ولكن سي با غاف غادي نكتب لا ريبونس ديالي. دونك شنو غادي ندير 530,000 ناقص شحال عليك 170,000 زائد 150,000. بيان سور خصني نحسبها باغ كالكولاتريس حيت الوورد ما غيحسبش ليا هادشي، ما يحسب. دونك انا ديجا عندي المونطون، دونك المونطون هو 210,000. دونك هذا هو المونطون اللي حسبنا. باردون هاد لا ريبونس ديال 2020 حسبنا ديال 2020. دونك هذا ديال 2020 ما ديال 2017 ديال المهم يعني 2019 كنشدو 120,000 زائد 30,000 غادي تعطينا 150,000 هو المونطون ديال لا كيسيون. دونك غادي تعطينا 150,000 هما لي مونطون ديال كابيتو بروبر في 2019. كالكولي لا فارياسيون دو مونطون دو كابيتو بروبر انتر 2019 و 2020. بغينا نحسبوا لا فارياسيون بين هاد الجوج هادو. شنو غادي نديرو؟ غادي نشدو 220 اش كيقولوا لا 210,000 ناقص 150,000. دونك سا دون كومبيان؟ دونك سا دون 600,000. عطاتنا هاد المونطون هذا ديال 600,000. Donc la dernière question, quelle conclusion tirez-vous du résultat obtenu? حنا ملي حسبنا لا فارياسيون ديال دونك في 2019 كانت 150,000، في 2020 المونطون ديال الكابيتال طلع ولا ب 210,000 وهذيك الزياده كانت ب 60,000. دونك شنو هي الكونكلوزيون؟ نقدروا نقولوا غنقولوا بلي هذا الريزولطا راه بوزيتيف وباللي راه لونتربريز الا جينيري ان غا ولا ان بروفي de montant de 600,000 dirhams. Voilà, هذه هي l'application اللي كانت. si vous اللي كانت بغيت خليو لي لي كومونتير ديالكم الا كان هادشي كافي، الا بغيتو دير دوطر اكزرسيس ولا هادشي كان سا سوفي هاد لي زيكزرسيس، سي با لابيل اننا نزيدو دوطر ابليكاسيون. فوالا هذا هو الكور ديال aujourd'hui. à bientôt.